الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها يستعدون لهذا الشهر المبارك، شهر الصيام، شهر القيام، وشهر الطاعات، شهر العبادات، شهر البر وشهر الإحسان. في الحقيقة أن للمرأة مع هذا الشهر المبارك لها شأن كبير، وهي كغيرها مطالبة باستغلال دقائق هذا الوقت المبارك، وأعني به دقائق ولحظات أيام هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. سأتطرق إن شاء الله تعالى عن جانب معين أعتقد أنه يشغل حيز أو الأذهان حيز كبير من النساء، وهي قضية بقاء المرأة في المطبخ لساعات طويلة لإعداد وجبات الإفطار والسحور، مما يوقع المرأة في حرج، أو قد تعتقد بعض النساء أنها لا تستطيع مع هذه المسؤولية المناطة بها أن تستغل دقائق هذا الشهر المبارك للتعبد لله سبحانه وتعالى. فكم من امرأة تشتكي وتقول بأنني لم أختم كتاب الله عز وجل خلال شهر رمضان من أجل القيام بهذه المسؤولية، وهذه أخرى قد تقول بأنني لا أستطيع صلاة التراويح كاملة إما مع الإمام، أو قد لا تستطيع إطالتها حتى في بيتها نظرا لتشعب مسؤولياتها ومهامها في البيت من خلال إعداد وجبة السحور والفطور ومتابعة الأولاد والقيام بحق الزوج. أنا أبشر المرأة المسلمة أنها على خير. يجب أن تؤمن المرأة المسلمة بأن من مجالات التعبد في رمضان، لأننا نخطئ كثيرا حينما نحصر العبادات في شهر رمضان بأنها فقط في الصيام والقيام وصلاة التراويح وغيرها من العبادات التي ولا شك هي نفيسة وهي عظيمة، لكننا نريد أيها الإخوة والأخوات إلى أن نوسع دائرة العبادات. فلا بد للمرأة وهي تقوم على إعداد وجبة الأفطار والسحور أن تحتسب الأجر عند الله سبحانه وتعالى. هي إن كانت تعتقد أنها تقوم بعمل مشروع أو بعمل مباح، فإن المباح إذا كان يتوصل به إلى عبادة فإنه ينتقل ذلك إلى دائرة العبادة، وهي مأجورة بإذن الله سبحانه وتعالى على ذلك. فيجب أن تضع في بالها أن من جملة العبادات التي تتعبد الله سبحانه وتعالى بها القيام على شؤون الأولاد، الإحسان إلى الزوج، التبعل له، كذلك القيام بخدمة وخدمة أولادها، تقوم بإعداد وجبة الفطور، بإعداد وجبة السحور، وهي تحتسب الأجر عند الله سبحانه وتعالى وتعتقد أنها تقوم بعبادة عظيمة. من هنا تؤجر بمشيئة الله عز وجل على ذلك. فإن الأعمال المباحة إذا صاحبتها النية الصالحة انتقلت من كونها مباح إلى ماذا؟ إلى كونها عبادة. أرأيت أختي الكريمة أعمال كثيرة جدا نقوم بها، النوم مثلا، كثير من الناس، بعض الناس ينام عادة، وبعض الناس ينام من أجل أن يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى وأن يقوم نشيطا لصلاة الفجر، وبعض الناس ينام من أجل أن يتقوى بذلك على معصية، فهذا مأجور. أي الذي يريد أن يتقوى بذلك على الطاعة هذا مأجور، ومن يريد أن يتقوى بذلك على معصية فهو مأزور، ومن لا ينوي لا هذا ولا هذا فإنه محروم. بالتالي يجب أية الأخت المباركة أن نحيل هذه الأعمال المباحة إلى عبادات حينما نقرنها بالنية الصالحة. ثم أيضا تستطيع المرأة وهي قائمة بعملها أن تكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى، فتكثر من سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، وهي وصية إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام حينما عرج بالنبي عليه الصلاة والسلام إلى السماء السابعة، قال: يا محمد أخبر أمتك أن الجنة قيعان، وأن ماءها عذب، وأن تربتها طيبة، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فإذا لم تتمكني من قراءة القرآن لكونك لا تحفظين شيئا منه، ولم تتمكني من الصلاة
في وقت العمل فعليك أن تحركي لسانك بذكر الله سبحانه وتعالى واللهج بذلك. أيضا تستطيعين أيضا أن تستمعي إلى قراءة القرآن، ولا شك أن الاستماع إلى القرآن هي عبادة وهي سنة، ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال لابن مسعود: اقرأ علي القرآن. قال: يا رسول الله أقرأ وعليك أنزل؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام: إني أحب أن أسمعه من غيري. قال: فقرأت حتى بلغت قول الله عز وجل: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حسبك. قال: فرفعت عيني فإذا عيناه تذرفان من الدم عليه الصلاة والسلام. إذن نخلص إلى أمور تستطيع من خلالها المرأة أن تتعبد الله عز وجل برمضان مع قيامها بمهامها. أولا أن تحتسب الأجر عند الله سبحانه وتعالى بالقيام بهذه المهام حتى تنتقل من دائرة المباح إلى دائرة العبادة. إذا كانت تحفظ شيء من كتاب الله أن تقرأ شيء من كتاب الله عز وجل من حفظها حتى ولو كررت. إذا لم تكن تحفظ أو انتهى حفظها أو كررته كثيرا تشغل لسانها بذكر الله سبحانه وتعالى وتذكره كثيرا. كذلك أيضا كما قلت بإمكانها أن تستمع إلى الأشرطة، تستمع إلى كتاب الله عز وجل، ولا شك أنها تتعبد، أي لا شك أنها تتعبد الله سبحانه وتعالى. وقد يؤجر الإنسان على نيته ما لا يؤجر على عمله. وأبشري بالخير العظيم، فإن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إذا مرض العبد وسافر كتب له ما كان عمله صحيحا مقيما. قال أهل العلم بأن ليس هذا في عذر المرض والسفر، وإنما في كل عذر يمنع الإنسان من أداء عبادة، لولا هذا المانع لقام بهذه العبادة. فأبشري والله بالخير، فإذا علم الله من نيتك أنك ستصلين لولا أنك تقومي بأعباء البيت فسيكتب الله عز وجل لك بمنه وكرمه ورحمته أجر عمل البيت وأجر الصلاة. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يتولانا برحمته، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يبلغنا هذا الشهر الكريم، وأن يعيننا فيه على الصيام والقيام، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. ننشر علما، ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.